الناس أنتم مداري وملح دموعي وشمس نهاري نزار تولى النساء قرارا وأنتم بأوراق عشق قراري. بعد الأحداث في غزة مع أني ليس لي جانب في السياسة وغزة لي أكبر شيء أنا إلا أن تأبى الأنامل إلا أن تكتب عنها عنوان سابق: توقف ها هنا أبدا وخل وزرنا معنا وقل أن عروبتنا مقال هانه العرب وخيلنا بلا فارس وحبر دوننا قلم. توقف ها هنا أبدا وقل أن فوارسنا كلام دون ما معنى ونار دون ما حطب وقل بأنك الدنيا وأيدي الغرب تحكمنا لما الكذب وقل صمتا فبغداد فكارتها ممزقة وغزة لها ابن بلا أصل ولا نسب وأنتم ها هنا أبدا أما لكم برب العزة الأدب سأكتبها برأس الصفحة الأولى أهل لسموكم نسب. قتيل النساء عام أحب عن عشقي كبرق مضى واليوم ذكرى لقى للخير هطال في يوم 20 كأمس يذكره من شهر نيسان جاء الحب يغتاب أولى فؤاد قريحا من غرام التي كالشمس قلت وما للشمس أمثال قلت أحبك حبا خالدا أبدي ذا صوتك وتر واللفظ موال حين ذكرت الحب حب صار دمي في الجسم يغلي ومن الغلي أقوال وبعدما أفصح القلبان عن الذي بالكبد شمر وبالفؤاد أقوال قلت فعال الثغر حب تقتلني ما كنت أعرف أن الثغر قتال. قوليها بالله قوليها واسق ربيعا نائما فيها كأس الهوى بالقلب يافعة كالخمر بلا خمر إذا كنت قانيها سيدتي أنت فلتحي سيدة على أراضي العشق ومن فيها أنا لأرض العشق مالكها بل سيدها وراعيها جزيرة الحب بقلبي منبتها وبالعيون معينها وبالدماء ساقيها هذا حبيبك يهديك قصائده إن أنت قلتيها هذا فؤاد خذيه هذه عيون ألفيها هذه شفتاي معذرة هذا أنا من بالعيون السود منسيا حمر الشفاه آه يا مدللتي برب شمالك بأي درب آتيها قوامك ماء حيلاه آنستي أنساني نفسي إني نفسي ناسيها رسم جسمك متحوف فراسمه راسم يوسف وياسين كيف ظفرتي كيف ظفرت بالروح ملكت روحي فيا عجبي كيف ظفرت بروحي وحاميها ماذا جرى بالروح سيدتي إن الهوى سم يداويها والله ما رأيت في الكون معجزة بعد التي فيه مساعيها أهديك أملاك في العشق والهوى عساك تقولي بالله قوليها وإني أحبك جدا أحبك جدا وأعرف أن أبعاد مقاتل وأن الحياة ببعدك أنت تثير علي الرياح وإعصار بحر أحبك جدا ولكن بعيد هواك كبعد الطريق فقطب شمال وقطب جنوب بعيد هواك كبعد السحاب بعيد هواك ولكن بعادك فاتن فأنت البعيد وقلب قريب كقرب الممات تعالي وذوبي هنا بصدري وفوق دفاتر شعري فأعرف أنك مني وأني منك وأعرف أنك بين شرايين قلبي تعومين
تعالي بجنبي وحط جميع المواهب، فرسم عيون وبسمة فاه تثير الشعور، وخل يديك تنير الدروب، فإن أنامل كف تعاني الظلام. أحبك جدا إذا ما أتيت أمامي وكنت أمامك، يهيم فؤادي ويبحر فيك، وفي بحر حسنك أراه يقاوم. أحبك جدا، ففيك جميع العلوم وكل العوالم، وأعشق أن أقرأ خيالك فجرا ووجهك بكرا وصدرك عصرا وخصرك سرا، لأن الذي تحته صعب وليل هنالك أصعب. أحبك جدا، فأنت الجمال وأنت الحلال وأنت الهلال إذا ما يغيب الهلال. أحبك جدا، فأنت نسيم من الحب وأنت خيال من الحسن وأنت الشباب إذا ما أشيب. أحبك جدا، فأنت نعيم كذاك لمريم وزمزم أنت وتمر رطيب. تحية موتي إليك إذا ما طبعت رحيقا بخدي، وسفرت وحدي لأبحث عن طيباتك أنت هنالك عند فراق الحياة. تنحي قليلا وخل يداي تفكك أزرار ثوبك، وخل يداي تحرر أزرار ثوبك، لعل الأساطير تبعث، لعل أقول يعود قريبا. دعيني أشق طريقا إلى جنة الخلد وهناك وراء الثياب. دعيني أذوق شراب الأبد، دعيني ألامس صخر الرطب. ألا خلوتي لأني أغار كثيرا، أنا لا أطيق لباسا بلحمك. لأني أغار كثيرا سأعلن حربا على قطع الأقمشة. هناك أحرر شمس الصباح وبدر المساء وفصل الربيع، وإني أحبك جداً.